اش هذا المستوى هذا ناصر؟ اش هذا المستوى ديال المنتخب الجزائري؟ اش هذا ال niveau هذا؟ اش هذا اللعب؟ واش هذا لعب؟ نتوما عاد باغيين تلاقاو معنا حنا منتخب مغربي وباغيين تربحونا. نتوما ما ربحتوا حتى نيجيريا، ونيجيريا كتلعب، نيجيريا واعرة وكتلعب، ضرباتكم ب2-0. نيجيريا راه اليوم راه اتقت الله، راه ضيعت نيجيريا 4 البيوت اللي ضيعات ولا 5. راه اليوم كنتو تخرجوا ب6-0 ولا 7. اشوهتكم شوها وجالس كتسنطح ناصر. حنا عندنا منتخب واعر، حنايا راه رابحين نيجيريا وغادي نتلاقاو معاكم منتخب المغربي وغنمضغوكم. تاش غادي تمضغوا تن على الشيطان؟ تا بهذا ال niveau هذا ولد المستوى هذا، واش هذا لعب؟ انا اليوم المنتخب الجزائري كنشوفو داخل مخلوع ومدهشر، مخلوع وخايف من كورة اليوم. ما كايناش كورة كاع، نيجيريا لعبات واعر ودورات كورة. وكتهضر على الماتش ديال البارح ديال المنتخب المغربي مع الكاميرون، شوف كورة كي دايرة، كاميرون كتلعب والمنتخب ديالنا حنا حتى حنا راه كيلعب كورة كي دايرة وماتش واعر. وغادي تقارن حتى الماتش ديال البارح مع المنتخب المغربي وكاميرون، تقارنوا مع اليوم ديال الجزائر ونيجيريا، لا مجال للمقارنه. اليوم راه ماتش سخفان، راه نيجيريا هي اللي دورات كورة، اما نتوما راه والو. الله يجيب، المستوى ما كاينش وحتى حاجة ما كاينه، لاعبين ومدهشرين ومخلوعين. مالكم نتوما ما دزتو حتى demi-finale، ما وصلتولوش، عاد كتهضروا علينا حنايا. تفرج في كورة دابا، تفرج في كورة، تفرج في ال demi-finale وتفرج في ال finale، وتفرج ان شاء الله باذن الله في كاس افريقيا غنديو حنايا ان شاء الله باذن الله. البركة في راسكم، ماشي مشكل، انتم ديتو معكم كاس الماء، ماشي مشكل. فيكم تسنطح بزاف وفيكم تخرج العينين، الهضرة بزاف، نتوما كتهضروا بزاف، ال pratique ما كاينش، فهمتيني؟ وجدوا راسكم يكون عندكم منتخب واعر، عاد ديك الساعة واجهونا، مرحبا بكم ديك الساعة، وما غاديش تربحوا ديك ونربحوكم ب5 ولا 6.